لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيبي يا الله حبيبي يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إنا أعطيناك الكوثر صل لربك وانحر إن شانئك والأبتر. الله أكبر. إن شاء الله عليك. اسم الله عليك. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله. سيصلى نارا فاتحة وامرأة حمالة في جيبها حبل. ما أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.